مهرجان الأغنية التونسية. الدنيا غنايا. الدنيا غناية. ظنيت نسيت وقلبي تعود عن نسيان، كي دخلت البيت لقيت الذكرى ورا البيبان. رؤوف عبد المجيد، مطرب تونسي، باش نشارك بأغنية ظنيت نسيت، كلمات المولدي حسين، ألحان دكتور خالد سلامة، توزيع محمد الرواتبي. الأغنية هذه كتبها سي المولدي، يعني حالة هو عاشها، حالة بعد أبنائه وقت اللي كبروا وخرجوا، يعني اللي تزوج واللي من خلال الذكريات اللي عاشها مع أولاده وهما صغار، فحس القصة وكتب فيها النص هذا. هو بالنسبة لنا احنا ماهوش أول مرة التعامل هذا، معناها تعاملنا مع بعضنا الثلاثي، نحكي شاعر وملحن ومطرب. ديما سي المولدي يكتب النص ويتخدم النص هذاك، يتلحن ويتقدم، معناها يعرضوه عليا وتم المشاركة معناها في الدورات السابقة. نحكي مهرجان الأغنية التونسية من 7 ل 12 مارس 2023 بمدينة الثقافة الشاذلي القليبي.